ازاي نستخدم كلمة بتاعي او بتاعتي مع كل الضمائر؟ القلم ده بتاعي، انا بتاعي، انت بتاعك، انتي بتاعك، انتوا بتاعكو، هو بتاعه، هي بتاعها، هما بتاعهم، احنا بتاعنا. إزازة، الإزازة دي بتاعتي، إزازة بتاعتي. أنت الإزازة بتاعتك، بتاعتك. أنتي بتاعتك، بتاعتك. أنتوا بتاعتكو، بتاعتكو. هو بتاعته، بتاعته. هي بتاعتها، بتاعتها. هما بتاعتهم، بتاعتهم. احنا بتاعتنا، بتاعتنا. عربي بالعربي.